السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي ندير لكم واحد الفيديو خفيف ظريف. غادي نهضر لكم على الملمع والملحه، كيفاش غادي يعني لا عطاتهم لنا الماكينة كيفاش غادي نزيدهم والطريقة. يعني ماشي ديما فاش تعطينا الملحة غادي نزيدوا لها الملحة. بقاو معايا حتى لاخر فيديو باش تشوفوا الطريقة. هنايا غادي نشعلها. فاش غادي نشعلها غادي تعطيني هذه ديال الملحة وهذه ديال الملمع. غادي نعاودو نطفيوها كما كتشوفوا ونحلوها كما كتشوفوا. حنا حليناها. كنمشيو لهنا ديال الملحة، هذه هي بلاصة الملحة، كندوروها عكس هاد les flèches اللي هنايا، كنحلوها كنتلاقاو باللي راه مازال فيها الماء. هنايا غادي نضطروا غادي نجيبوا شي حاجة باش نحركوها، ما تكونش ديال الحديد تكون ديال الخشب، باش هكا نحركوا ديك الملحة اللي كتكون لتحت. هكا غادي نلقاو بعض الخطرات كنلقاو باللي الملحة كتهبط لتحت والماء كيطلع الفوق، ما كدومش. كنحركوها وكنلقاو باللي ديك العلامة اللي عطاتنا الماكينة راه كطفى. هنا بقاو معايا باش نشوفوا واش غادي يطفى ولا لا. كنجيبوا شي عود بحال هكا اللي كيكون من الخشب، ما يكونش من الحديد، وكنبقاو كنحركوا بحال هكا، كنحسوا باللي الملحة مازال كاينه لتحت، كنحسوا بها باللي مازال كاينه لتحت. كنبقاو يعني واحد 3 دقائق هكا كنحركوا غير بشوية حتى كتذوب ديك الملحة، وهكا كنسدو الماكينة وكطفى لينا ديك العلامة ديال الملحة. يعني ماشي بعد خطرات راه كتعطينا بلي خاصها الملحة وهي راه ما خاصها لا ملحة لا والو. هنا غادي نقطع الفيديو باش نحركها واحد 3 دقائق هكاك، نعطوها الخاطر. من بعد نرجع لكم. هنايا بعد ما حركتها كنحركها واحد 3 دقائق هكاك حركتها، وغادي تلاحظوا باللي غادي تطفى العلامة ديال الملحة. هكا باش كنقتصدوا على الملحة، حيت الماكينة ماشي ضروري فاش كتعطينا الملحة راه كتحتاج الملحة، حيت كتبقى كيف ما كتشوفوا كتبقى الملحة في التحت. هنايا غنسدوها مزيان كيف ما كتشوفوا. هاني غادي غتشوفوا معايا ملي غادي نشعلها غادي تطفى العلامة ديال الملحة. ها نتوما كيف ما كتشوفوا ها هي طفات. هنايا ما زدنا لا ملحة واقتصدنا على الملحة. هنايا غادي نزيدو نديرو عاوتاني الملمع. هاد الملمع يعني فاش كطلبوا لك الماكينة راه كتحتاجوا الماكينة ماشي بحال الملحة. كيف ما قلت لكم البنات هذه هي الملحة اللي كنستعمل finish صراحة، يعني كطول ليا وحاجه مزيانه ماشي بحال les marques اخرين. هكا كنوصيكم يعني ديروا الطريقة اللي قلت لكم باش هكا كتطول عندكم الملحة وال produit كذلك. هنايا غادي نمشيو للمرحلة الاخرى اللي غادي نزيدو الملمع. غادي نحلو الماكينة. هنايا فاش كيكون الملمع هنا كتكون الطابليت ديالها كما كتشوفوا، كنحطوها على طريقه كنسدو هنايا الملمع. بالنسبة للملمع كندير انا هذا ديال finish، صراحة زوين كيخرجوا الماعن زعما كيلمعوا زوين. المهم غادي نديرو هنايا الملمع. انا صراحة نقول لكم واحد الشهر ما درتش هذا الملمع صافي. كما كتشوفوا هنايا غادي نسالي معكم الفيديو. وغادي نمشيو نشوفوا باللي الماكينة ما بقاتش كتعطينا لا ملحة لا ملمع. هنايا كنسالي الفيديو، نتلاقاو في فيديو ان شاء الله اخر. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وما تنساوش تشاركوه مع الاحباب ديالكم العائلة، ومرحبا باللي تابونا معايا جديد. شكرا.